معادلات أمنية جديدة. فبينما أعلنت إسبانيا رسميا التخلي عن شراء مقاتلة الF-35 الأمريكية مفضلة الانضمام إلى مشاريع دفاع أوروبية، ترجح تقارير دولية قرب المغرب. الإعلام الألماني يعلق على العلاقة المميزة للمملكة المغربية مع الولايات المتحدة الأمريكية، والتي ساهمت بشكل كبير في تمكن المغرب من شراء 32 طائرة شبحية من طراز F-35 بقيمة 17 مليار دولار. كما أن إسبانيا الجارة الشمالية للمغرب لم تتمكن من الظفر بالصفقة، ولجأت للاتحاد الأوروبي للمشاركة في مشروع خلق طائرات من نفس النوع. هل تشكل هذه الصفقة خطراً على إسبانيا والجزائر؟ ممكن أن تساهم برأيك معنا في التعليقات حول الموضوع. معادلات أمنية جديدة. فبينما أعلنت إسبانيا رسميا التخلي عن شراء مقاتلة الF-35 الأمريكية مفضلة الانضمام إلى مشاريع دفاع أوروبية، ترجح تقارير دولية قرب المغرب من إبرام صفقة تاريخية مع واشنطن لاقتناء تلك المقاتلة المتطورة. خطوة إن تمت فإنها قد تغير موازين القوى في غرب المتوسط، ليس فقط بين المغرب وإسبانيا بل أيضا في معادلة الردع مع الجزائر، وسط تساؤلات عن قدرة الاقتصاد المغربي على تحمل كلفة قد تصل إلى 17 مليار دولار. بعد قرارها المفاجئ تقرع الأوساط العسكرية الإسبانية أجراس التحذير أمام الحكومة الإسبانية بسبب قرار تخليها عن اقتناء مقاتلات F-35 الأمريكية. هذه التحذيرات العسكرية صاحبتها مخاوف بشأن موازين القوى الإقليمية، لا سيما مع الجار الجنوبي المغرب. ففي الوقت الذي تخلت فيه مدريد عن صفقة بقيمة 10 مليارات دولار لشراء المقاتلات الأمريكية الأكثر تطوراً، كانت الرباط تحرز تقدماً في المباحثات مع واشنطن للحصول على مقاتلات F-35، خاصة مع إيجابية مواقف الرئيس ترامب تجاه الرباط. خبراء عسكريون إسبان أكدوا للحكومة في مدريد أن للمقاتلات أهمية عسكرية بالغة بالفعل، وأنه لا يوجد بديل عنها في المدى القريب، فقدرتها على الهبوط العمودي والتخفي تمنح مالكها هيمنة جوية في الإقليم. من جانبه يسعى المغرب رغم الوضع المالي الصعب للحكومة إلى تطوير قدراته الجوية،